السلام عليكم خاوتنا، 16/5/2024. هذه سلعه تاع اليوم نحطوا فيها العشيه. ها والحاج ربي يحفظها. هاي هذه سلعه خشينه الله يبارك، الصوفه الحرشه. ها هاي ما شاء الله. هاي ها القرب، هاي الله يبارك. ها اخونا رشيد. ها هاي بسم الله. ها احنا ما جبناش بزاف، جبنا واحد 10 حبات ولا 15 حبه، واحد 10. هاي ما شاء الله. ها هاي بسم الله. ها هاي الله يبارك. والله البارح باعوا هاي السلعة. هاي السلعة الله يبارك. ها هاي بسم الله ما شاء الله. ها هذا متزوز هذا. الله يبارك. ها.